بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه سلسلة من السلسلة العروة الوثقى. يقول الله عز وجل في كتابه: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وبلوان كينا ربين كينا كجر آيات تنكيست ولقد بعثنا لقاء إرجني جرا في كل أمة رسولا، كل أمة كيستي إرجما إرجني جرا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. maal jechuudhaan ergine jedha rabbi, ay i'budullaha, rabbi gabbaraa, akkasuma ammallee xaaguutarraa fagaadhaa jechuudhaan ergine jedha. Kanaaf ayata tana keessa masaa'ila hedduutu jira akka ulamaani dubbatanitti. Tokkoffaa, diin anbiyaadha tokko, anna diin al-anbiyaa'i waahid. Diin anbiyaa tokko maal akkana jechuun tawhiida. Diin anbiyaadha tawhiida. Anbiyaan tawhiida keessatti tokko waliin dhaban jecha. Hundiin anbiyaadha rabbii tokkicha gabbaraa, waan biroo ittiin makinaa jechuudhaan ergaman. Akkasuma ammallee masalaan lammaffaadha, namni agartanii rabbi gabbaru xaaguutatti kafaruun dirqama. Maaliif? wajtanibu الطاغوت جت ربين يرسني wajtanibu الطاغوت، طاغوت كفرون دركما نمنا قرت ربي قبر. ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. ربنا كيل نمني طاغوت كفري ربي أمني طاغوت كفري عروة وثقى نقدت جبدو لا إله إلا الله سرتك أبتي جرا هجر. كناف كلين عبادة مثلا سدفادا كلين عبادة توهني يوكا طاغوتة كفرون كيس سنجر تإخلاصني كيس سنجر عبادة جرمتو. كناف إمام ابن القيم رحمه الله تعالى ربين رحمة ساقولو طاغوتة جتون مال إني جتشا ويتئبسو ما تجاوز به العبد من معبود أو متبوع أو مطاع. أكنا جل كل وان أجرت نمني اتين هدي إسا دبروتو طاغوتا جلما مال الركن كي أكا جبرا مالا وانا كسنما وانا كجرت شجرة أجاموكا وان جبرا مهندما أنواع كل أنواع وان ربين ألا جبرا مهند قبض طاغوتا جتون يوكا مو مطبوع جتون أكنما علمي كبو إسجل ديمني وابيك جدني كرا إنتان جل ديمورا أو مطاعين يوكامو أميرا نما أنغو كبو نما أنغو قباتي أنغو سنيف نمني جل ديمو كأكنا كانتو طاغوت جدما جدي. ابن القيم آياتنا كيست طاغوت دبتمي ويتهيكو أكنا جدي هيك. كنافو كلين عبادان طاغوتة كفرون كيس هنجر عبادة هنجرمتو. اقسم توهيني طاغوتة كفرون كيس هنجر توحيد هنجرمو. كناف نمن ربي أمنوا أكم ربنو ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. آيات ريفي كيست جنة نمني dhugaa rabbitti amanee tawhiida qabate xaaguuta waan rabbii malee jiru hundatti kafaruun dirqama jecha. Kanaaf rabbiin agartee warra ikhlaasan rabbi gabbaree waan rabbii malee jiru hundatti kafaree ibaadaan isaa irraa qeebalamtu
رب نهاتاسسو رب دلقات إنالي جتك إنالي أكسما أقيدات إنالي رب نهاتولشو يادك يا سمرت إسن الرقبابسا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين